سيادنا السلام عليكم ومرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم غادي يكون تتم الاجراءات اللي اتخذها المغرب من اجل التخفيف من اثار ولا من اضرار كورونا بالنسبه للمقاولات، وغادي يخص جوج ديال الحوايج اللي جديده واساسيه، الا وهما ضمان اكسجين القرض الجديد اللي يخرج، والنقطه الثانيه التعويضات اللي غادي يستافدوا منها اصحاب بطاقه الرميد. اولا وقبل كل شيء، فهاد الازمه ديال كورونا هي عباره عن ازمه عالميه. بزاف ديال الاقتصادات ديال الدول الكبرى تاثرات، بزاف ديال الاسهم ديال الشركات اللي كانت دائما في ارتفاع عرفات في البورصه العالميه يعني واحد الهبطه اللي هي كونسيديرابل يعني ملموسه كاسهم سامسونج او لا شركه ابل. فهاد الازمه هي عامه. الا دابا كتفرج في هذا الفيديو عندك صحيحتك، هذاك هو الفضل وراس المال، هذاك هو كل شيء. الصحه دابا الحمد لله ولات هي كل شيء، فالله يجعلها نعمه يعني بعيده عن الزاويه. ان شاء الله اليوم قبل ما غادي نشوفوا هذا ضمان اكسجين وكذلك هذا التعويضات اللي غادي يستافدوا منها اصحاب الرميد، النقطه الاولى اللي غادي نتكلم عليها ولا النصيحه الاولى اللي غادي نتكلم عليها هي بركه من السلبيه. الله يعطيكم الصر، بركه من السلبيه. بزاف ديال المقاولين دابا كنتكلم معاهم لاحظت ان السلبيه طغات بزاف. اكيد انا متفهمه يعني ان الظروف الحاليه صعيبه بزاف الى ما غير ذلك، ولكن ما نخليوش راسنا نتاثروا بالسلبيه ديال الاخرين. خرج مثلا شي حاجه جديده، شي تعويض جديد ولا شي قروض جديده الى ما غير ذلك، لا داكشي ما منوش وداكشي غير خوال خاوي الى ما غير ذلك. الله يعطيكم السر، ما تخليوش راسكم تاثروا بالاراء ديال الناس الاخرين، ما تخليوش راسكم تاثروا بالتجارب الشخصيه ديال الناس اخرين. الحمد لله دابا المعلومه راها اكسيسيبل، المعلومه دابا راها ولات متاحه، سواء دخلنا في لي سيت فاسيلمون يعني بكل سهوله نقدروا نتيليشارجيو يعني البلاغات الرسميه. الحمد لله دابا الاخبار راه كاينين في كل ساعه. الحمد لله دابا قنوات اليوتيوب، هناك مجموعه من القنوات الهادفه بواحد الكونتوني اللي هو هادف، فدابا المعلومه ولات متاحه. لذلك ما تخليوش راسكم تاثروا بالسلبيات ديال الاخرين، وكونوا الخلاصات الشخصيه ديالكم بالقراءه والبحث. داكوغ، هذه هي النقطه الاولى. النقطه الثانيه اللي غادي نتكلم عليها هي الدوله ديالنا. الحمد لله دابا كدير واحد المجهودات اللي هي جباره، فإلا اتخذت شي اجراء اللي يعني المبتغى الاول والاخير ديالها هي اننا نجلسوا في ديورنا، ماشي نخرجوا نتهافتوا على الوكالات وعلى الادارات الى ما غير ذلك. الهدف الاول والاخير والمبتغى الاساسي هو اننا نجلسوا في ديورنا. فالله يعطيكم السر، دابا ملي نخرج داك البلاغ ديال السناساس مجموعه من الناس مشات تكبات، راه بهذا المعنى كنقولها، مشات تكبات على الوكالات ديال لا سناساس. الوغ كو راكم كتشوفوا دابا ولا كلشي بالرقمنه، يعني ولا ديك البوابه ديال covid19.snss.ma منها كنقضيو كلشي. دابا متاكده ان هذا الموضوع اللي غادي نتكلموا عليه كذلك اليوم ديال الرميد كلشي غادي يمشي عاوتاني يتكب على الادارات. واكيد انكم غادي تكونوا حتى نتوما تفرجتوا معايا ديك لا فيديو ديال البطاقه ملي خرجت ديك الورقه ديال المقدم، راه اكيد غادي تكونوا شفتوها في مواقع التواصل الاجتماعي كيفاش داروا الناس على ديك الورقه. يعني واحد التهافت، واحد الهلع، واحد الكبان على داك البطاقه. حنا دابا ما خاصناش نتلاقاو بيناتنا، ما خاص تكون مسافه الامان حتى الى يعني استلزمت الضروره اننا نخرجوا، خاص تكون ديك مسافه الامان ديال 1 متر ادمي ما بيني وما بين الاخر. لا السك انا نمشي نتكب على واحد البلاصه والناس هكا متزاحمه فيما بعضها. فالله يعطيكم الستر، بقاو في ديوركم على ما تدوز هذه الازمه ان شاء الله، ومن ثم مدبرها حكيم. نرجعوا دابا للب الموضوع، الا وهو نبداو بالنقطه الاولى ان شاء الله، الا وهو يعني ضمان اكسجين. هاد ضمان اكسجين اسم على مسمى، اكسجين يعني المقاولات اللي اختنقات، المقاولات اللي باغيه تنفس بسبب هذه الازمه، المقاولات المتضرره اللي ما كيفوتش الرقم المعاملات ديالها 200 مليون ديال الدرهم، واللي تضررات بسبب كورونا. يعني بهذا السبب بريسيزامون دارت لهم الدوله ضمان اكسجين، عباره عن قرض
يعني رائع صندوق الضمان المركزي بنسبه 95% كضمانه. هذا القرض يقدر يوصل ل 20 مليون ديال الدرهم بالنسبه في الكومولي، بالنسبه للمقاولات اللي ديجا عندها كريدي. بالنسبه للمقاولات اللي ما عمرها ما كان عندها كريدي فالبلافون ديالو هو 5 ديال المليون ديال الدرهم. داكور، هذا الشيء بالنسبه فيما يخص ضمان اكسجين. هذا الضمان اكسجين لاش؟ هذا الضمان الاكسجين يعني بحال واحد القرض ديال الخزينه ديالك اللي تدهورات بسبب هاد كورونا كما قلت، واللي كيضمن لك الدوران المستمر ديال الشركه. اشنو كنقصد بالدوران؟ ما يسمى براس المال العامل اولا بالفرنسيه لو فون دو رولمون ديال الشركه. يعني على سبيل المثال عندي الكرا لا مفر من خاصني انني نخلصو، مثلا كيضمن لك ديك الكرا ديال 3 شهور. عندي مثلا الموظفين يعني بلوتو الاجراء ديالي لي زومبلويي ديالي خاصني نخلصهم، فكيضمن لك مثلا 3 شهور ديال الخلاص ديالهم ديال لي سالير ديالهم. فكيف ما كنعرفوا عندنا في الشركه بعض الموظفين، شفنا في الفيديو يعني السابق في القناه ديال السنسس، يعني بعض الموظفين نقدروا نديروا لهم التوقيف المؤقت كيستافدوا من ديك 2000 درهم. هادشي ديجا شفناه في الفيديو السابق. ولكن عندنا بعض الموظفين بحال الفينونسيه مثلا اللي هذا هو الوقت ديالو وما يمكنناش نتخلاو عليه. بيان سور كاين موظفين اللي عارفين بلي ديك 2000 درهم ما غادي دير لهم والو، عارفين بلي كاين واحد الموظفين متابعينهم وليدات واقفين عليهم، يعني باقيين خدامين في لا سوسيتي، ماشي وقفوا، باقيين خدامين في لا سوسيتي. فهادوك مثلا نقدروا نضمنوا لهم لي سالير ديالهم ديال 3 شهور بهذا الكريدي هذا اللي هو ضمان اكسجين. كذلك كاين بعض الشركات اللي كتشري واحد المشتريات اللي ضروريه بالنسبه للشركه، ضروريه. ما كنهضرش هنايا على السلعه، فالسلعه باش تشري واحد السلعه باش تبيعها من بعد ما كنتكلمش على السلعه، كنتكلم على بعض المشتريات في بعض القطاعات ديال الشركات اللي ضروريا عندهم هذوك المشتريات. فهنايا ضمان اكسجين كذلك كيضمن لك الشراء ديال دوك المشتريات. فهذا ما يسمى بلو فون دو رولمون اولا مستلزمات دوران الشركه. هذا فيما يخص ضمان اكسجين اللي بزاف ديال الناس سولوني عليه عبر الانستغرام في الصفحه ديالنا الاساسيه اللي هي ايناس بوبكري نفس سميه القناه اليوتيوب. غادي نمشيو دابا لبطاقه الرميد والتعويضات الماليه اللي داروها الناس اللي عندهم الرميد. فالناس اللي عندهم الرميد الا كانت في العائله ديالك من شخص الى شخصين كتستافد من 800 درهم. الا كانت في العائله ديالك من 3 اشخاص حتى ل 4 اشخاص كتستافد من 1000 درهم. وإلا كانت في العائله ديالك اكثر من 4 اشخاص فكتستافد من 1200 درهم. غادي تقولوا لي ايناس مزيان هادشي عرفناه، ولكن كيفاش نديرو باش نستافدوا؟ فهنايا بيان سور غادي تكون عندكم بطاقه الرميد فيها واحد الرقم ديال التغطيه الصحيه. هذاك الرقم ديال التغطيه الصحيه فين كيكون تحت من التصويره. الله يعطيكم الستر عندكم تغلطوا وتاخذوا داك الرقم اللي مكتوب في الجنب، فماشي هذاك هو الرقم ديال التغطيه الصحيه اللي كيكون تحت من التصويره. هذاك الرقم كترسلوه النيميرو الاخضر ديال هذه الخدمه هذه اللي هو 12. وإلا كان عندكم شي غموض ابتداء من نهار 2 اللي هو غدا 30 في الشهر فتقدروا تتصلوا بالرقم 12 باش يعني لمعلومات اكثر. فبطبيعه الحال منين كتصيفطوا داك النيميرو ديال التغطيه الصحيه لهاد 12 كيجلس واحد شويه ديال الوقت كيوصل لكم واحد الكود. هذاك الكود هو اللي كتدخلوه في لي غيشي باش تجبدوا فلوسكم. داكوغ، فهنايا جوست مساله الصبر ومساله وقت وصافي. فبطبيعه الحال ديما من اجل تفادي هذاك الكبه اللي تقدر تكون في الادارات ولا الوكالات الى ما غير ذلك، هذوك لي كود يقدروا ياخذوا شويه ديال الوقت باش يوصلوكم. فهنايا غير مساله الصبر ومساله الوقت. النقطه الاخيره اللي غادي نتكلم عليها في هذا الفيديو الله يعطيكم الستر هي نقطه الرقمنه او لا ديجيتاليزاسيون. دابا الحمد لله سواء القطاع العام او القطاع الخاص داروا مجموعه من لي زابليكاسيون موبيل. يعني واحد لابليكاسيون اللي كتيليشارجيها في البورطابل ديالك واللي كتسهل عليك المأموريه. مثلا القطاع البنكي عنده مجموعه من لي زابليكاسيون اللي كتيليشارجيهم كي سون غراتويت مجانيا، كتيليشارجيهم في
بورطابل ديالك تقدر تخلص بهم الماء، تقدر تخلص بهم الضوء، تقدر تخلص بهم الانترنت، تقدر تخلص بهم الفينيات ديال الطوموبيل، يعني تقدر تقضي بهم جميع المستلزمات الاساسيه ديالك. كذلك الوالده عيطات لك قالت لك صيفط لي الفلوس، تقدر دير بهم الفيرمون، يعني تصيفط الفلوس ديالك من الكونت ديالك للكونت ديالها. يعني هذه في اطار تقريب الاداره من المواطنين، وفي اطار ربح الوقت، وفي اطار الرقمنه. فنتمنى من الناس انها تكون شويه يعني تتجه لهذه العمليات هادو، ان يكونوا رقميين ما امكن من اجل ربح الوقت وربح الطاقه كذلك، وخصوصا في ظروف هاد كورونا هذه باش نتفاداو اننا نخرجوا على برا نقضيو كل شيء اون ان كليك بالبورطابل ديالنا. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه هي ان دابا كاين دي غيشي ما يسمى بالليبر سيرفيس بانكير، يعني الخدمات البنكيه الحره. هذه شحال الغيشيات كانوا غير كيخرجوا الفلوس، دابا لي غيشي ولاو نقدروا ندخلوا فيهم الفلوس. يعني انا في اطار الاجواء الحاليه مثلا ما بغيتش نمشي لاكيس، ما بغيتش نكون عندي ان كونتاكت اوما، يعني يكون عندي واحد العلاقات بشريه مع الناس، فكنمشي للكيشي ديالي كندخل فيه الفلوس، كيبان لي داكشي يعني تم في لابليكاسيون ديالي موبيل، كنقدر ندخل فيه الشيكات، كنقدر ندخل فيه الكمبياله او ما يسمى يعني ب LCN. فهنايا نحاولوا نكونوا رقميين ما امكن باش نواكبوا العصر ديالنا، وكذلك نواكبوا هاد الازمه. الله ينجينا وينجيكم. وفي الاخير فريمون من هذا المنبر كنبغي نشكر جميع المقاولات اللي كانت عندهم واحد الخطه واضحه في هذا الظروف ديال الازمه اللي كنعيشوها حاليا. كنشكر جميع المقاولات وكنحييهم وابلوديسمون عليهم اللي قادروا انهم يواكبوا هذه الظروف، قادروا انهم يخدموا بالتيلي ترافاي او ما يسمى بالخدمه الالكترونيه، كيديروا يعني اجتماعات الكترونيه عبر وسائل التواصل الاجتماعي، باقيين اون كونتاكت والخدمه باقيه دايره. اكيد ان القطاعات كامله من دون استثناء ضرات، ولكن اش غادي نديرو؟ ما علينا غير نتعايشوا مع هذه الازمه، وان شاء الله نحو غد افضل ان شاء الله لينا وليكم العالم كامل باسره. شكرا على الثقه الدائمه ديالكم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا عبر هذا الفيديو هذا. ما تنساوش اللي باقي ما تابوناش في القناه الله يعطيكم السر يتابونا عبر الضغط على الزر الاحمر صابوني. ما تنساوش انكم تخليوا لنا لايك، وانكم كذلك الى عندكم شي غموض ولا الى عندكم شي طلبات بمواضيع معينه انكم تخليوها لنا عبر تعليقات. كذلك تكونوا قراب منا اكثر عبر الصفحه ديالنا في الفيسبوك وفي الانستغرام ايناس بوكري. شكرا على الثقه الدائمه ديالكم، الى اللقاء.